بنات البيت سووا تانجو وتشات. اثر بالعوائل صدق الانترنيت، وتريد تسوي صفحة اليوم بنت البيت، تاخذ لقطة لو بالفقمه لو زرزور، وتقشمر بالولد علقول على المنشور، تطل ما يشارك حذف لو محظور، لا تقل انتبه المن اهتميت. التصوير والمونتاج كاظم الكاظمي. يقول فره ويسولف الضيفه بت بيوت، لعبنا صغار من كنا، لعبنا صغار من كنا بت بيوت، سوت فيس وتراسل بت بيوت، بت بيوت، شفتها بعين ما نقلوها لي. اثر بالعوائل صدق الانترنيت، وتريد تسوي صفحة اليوم بنت البيت، بنات البيت سووا تانجو وتشات، وللستة الصبح عالفيس سهرانات، رمز جيرانهن جابنا، بنات البيت سووا تانجو وتشات، وللستة الصبح عالفيس سهرانات، رمز جيرانهن جابنا ومكنكات، ومن يمهن امهن قالت تأذيت. تاخذ لقطة لو بالفقمة لو زرزور، وتقشمر بالولد علقول على المنشور، تطل ما يشارك حذف لو محظور، لا تقل انتبه المن اهتميت. الكانت ورقة بيضة صخمت سمعتها، خذت صورة وللكبد على الخاص رسلتها، والكبد على العام ناشر طلع صورتها، عيب اللام اظن الثوب لو شقيت. بنات البيت عمي، بنات البيت خربا من حشا الزينات، من كلمة فديته وذيك القروبات، شغلهن ما قضلنا وليش تعبانات، وحدة تقلبوها من الشغل مليت. ابوهن للشغل يتوكل ويمشي، وهن بدون علمه يشترن كل شي، يدورن كشخة زينة واللبس فد شي، وانا قصد النصيحة لهالشعر سويت. يا بنت البيت، يا بنت البيت عذرا انا جاي انصح، اخيتو ورتبين الغلط من الصح، ترى الما خلى عند اخلاق ما يتوفق ويربح، وانا وارجو المعذره وعذروني لو زليت. هود خيلك رب تخيلك، هود خيلك رب تخيلك، ومن هاي الحالة تخيلك.